Plus de 200 mètres séparent l'immeuble de mon garage. Avant, je l'ai parcouru d'une seule enjambée. Aujourd'hui, c'est une véritable expédition. Tout me paraît suspect. دركا داني اللي في طرف الدنيا لحقت لواحد الحد نرجع في طريقي من الخوف. معلم يستنى فيك. راجل غير كيما قضاو عليه. يا عينو، على بالك واش يصير للناس اللي خدموا عقلهم بزاف يزيد عندهم ذراري فراطس؟ وباش يزيد عندي دراري لازم يكون عايش غدوه. ما عليك تبدا غير الليله برك انا من التبهليل تاعك. Tu as lu le BRQ؟ نعم. وال bilan؟ زوج مدارس ومصنع محروقين، قنطرة بلاستيكية و34 poteaux تاع électricité محشوشين. Pertes humaines؟ Trois collègues عسكري en permission شيخ تاع مسيد، وكاين تاني quatre pompiers راحوا يريكوبيريو cadavre piégé. شفت الخساره يا اخي، على بالهم ما يقدروش يحاذروا. تقدر تروح تعيط عليهم في la morgue. اسمح لي. هوليك هذا في شاش واحد اخر على القايد وزاد قتل زوج واحد اخرين. En tout ولاو له 34 راح، هذا ولا حكمناه لازم نعلقوه. تمسخر انت، تاكل يروح الجنه directe. انا نقول لك واش ندير لهم، لازم نلموهم الكل نديروهم في fusée تاع la NASA ونبعثوهم يدوروا حول الارض حتى النهايه. هذه جديده. كايد الحفاف علاش كوافور؟ لا لا، يقطع الريسان اللي يطيحوا في يدو بال rasoir. معلم راه يستنى فيك. هذا كاع نسيتو. استنى، اتفضل. ما عنديش الوقت نستقل بهذه القضية. شنو هي القضية؟ مسيو مالك غول. اللي كاين star تاع الجمهورية عليه قضاو عليه. لا، نسيبو راح يدشن فيلا جديدة نتاعو. ويتصل ب la criminelle على هذا الشيء. هذه عرضة رسمية وأنا ما نقدرش نحضر. روح تمثلني أنت خير. وانا ثاني كان عندي الخدمة بزاف. C'est un ordre. انت مزيانه ويستنى فيك في la salle d'attente. هذاك ضحكي اليوم نزهاو شوية. أهلا عيط. تراك باين لي ماراكش مليح. بطل ما تدور فينا واحد المسرح وحبس الخلاطة مع هذوك البلايسة وش الكفار باش الله سبحانه يغفر لك على الغلطات نتاعك وتتبرع ب1100 دينار للإمام المسجد ما وقع عليها أبوكاليبس. 100,000 دينار طلعت سمت ذي اليومات مليح. مسخر مسخر، لكن انت تعرفني مليح، كبرنا كيف كيف، قرينا كيف كيف، وراك عارف باللي ما نشتكيش كي ناموسة تقرصني. بصح هاد المرة راني حاسب بلي الحالة خطيرة. بالك غير واحد من les fans تاعك طار له القرمود. تعرف هذا ابو؟ انا ما نديرش ال politique، ما نضل غير في ميدان الكوميديا والضحك. الهم تاعي الواحد هو نفاجئ شويه على الناس ونسليهم. ما تشكش في روحك يا عيد، ماشي هذا هو السبب. لازم ندير الفاليزا ولا نبدا نصلي؟ الفاليزا c'est sûr، الصلاة فرض عليك وفيها راحة كبيرة. عندك صحابك في وهران ولا قسنطينة، روح شوفهم، نسي روحك شي يامات حتى يجوزوا الوراج هذا. يصيبوني ويقضيو عليا. شوف، نطلب منك حاجة واحده، ما تقوليش روح هجر لاوروبا. ياك ما نقدرش نعيش 20 كيلومتر بعيد على حومتي. مانيش عارف علاش جيت نكسر لك راسك بالمشاكل نتاعي وانت راك غارق في شغالك. اي، اعطي ريحك عليك. Hydra, le plus chic quartier de la ville. Une vraie cité interdite. Jamais barbe d'intégriste n'a effleuré ses mimosas. عمرها ما عرفت ريحة البارود والبومبات. الناس الصحاح تاع البلاد عايشين فيها بالطمع والمدخول. Sur la fiche de paye de fonctionnaire virtuel, Sofiane, le gendre de Monsieur Roulmalek, a juste de quoi se nourrir de sandwich et de s'acheter une douzaine de slips par plan quinquennal. دخلت تاخذ من هنا سي محمد. انت واش راك دير هنا؟ Commissaire Lob. Pauvre Algérie. Tiens, voilà le milliardaire d'Ahmed Faïd. Pas une magouille ne lui échappe. Le seul endroit où il n'a jamais investi, c'est le paradis d'Allah. De ce côté-là, il ne se fait guère d'illusions. Quant aux autres, ce sont les pique-assiettes habituels. Un député par-ci, quelques entrepreneurs ou hommes d'affaires par-là. Il y a même le wali du Grand Alger. Celui-là, il sait peut-être pas lire, mais les sous, il les compte mieux que quiconque. Et voilà Sid Lankout, l'écrivain. Il est persuadé de décrocher le prix Nobel rien qu'en se tirant les vers du nez. S'il m'arrive parfois d'avoir honte d'écrire, c'est à cause de lui. واش راني نشوف؟ Inspecteur Lob. حاج قرن. دايما مغشش، دايما ماشي في قسطو، كل يوم يخصك فرك على الدور. من كثرة les nerfs. على بالك inspecteur Lob، الاخلاق والتربية ديالك ما داوكش بعيد. قل لي، الشهرية ديالك تنفعك؟ تكفيني من ذاك. على بالك inspecteur، المشكل ديالك، على خاطر عندك مشكل وانا نقوله لك، المشكل ديالك la stagnation. 30 سنة وانت تدور في مضرب واحد، عمرك ما فكرت تشوف بعيد، تشوف كبير. خاطرني في ماشي طويل. آه. نيفك ماشي طويل. Inspecteur، commissaire، رد بالك يجي نهار اللي ما تنجمش تشوف روحك في مراية. احمد ربي نهارك يجي قبل نهاري. على بالك يا inspecteur، ما يلزمش نبزقوا على ال train كي يجوز، على خاطر البزقه اللي يلزم طيح على وجهنا. انا ويسكي. Commissaire Lob, enfin, là devant moi, en chair et en os. Ce qu'il me tardait de vous rencontrer. Savez-vous que vous êtes mon romancier préféré؟ اكيد تمسخري. Écoutez, commissaire, je compte organiser un gala bientôt chez moi pour fêter l'association caritative que je compte lancer. Je serai ravie de vous recevoir parmi tous nos amis. Merci à madame. Ankabout, Fatima Ankabout. Les intimes m'appellent Fa, comme la marque de cosmétiques. Amusant, vous ne trouvez pas؟ Franchement, êtes-vous autodidacte؟ Autochtone. Ah. Qu'attendez-vous pour remettre votre insigne, Lob؟ Il fait une époque à ne pas mettre un flic dehors. En plus, votre vocation de romancier est incompatible avec votre métier d'emmerder les gens. الوقت هذا نخافوا بزاف على les écrivains. علاش ما تبداش بنفسك وتقيس définitivement القلم تاعك هذاك؟ قالوا لي بلي راك تكتب الرواية الثالثة نتاعك. Au forceps, dit-on. باش الموضوع تطرق عليه هذه الرواية؟ تكلم على l'antimatière. Ah, intéressant, intéressant. Je ne vous savais pas alchimiste. Ça existe, l'antimatière؟ Ouais, c'est une façon comme une autre de forcer la main à la gloire. Une fetwa et vous voilà propulsé jusqu'au Goncourt. Il y a des tas d'écrivains à qui ça réussit. اذا تكلم على l'opportunisme, l'illustration تاعو راهي مقابلتني. كي جيت لهنا باش تكمل البحث نتاعك ولا باش تشلل عينيك؟ في زوج. اه بصح باش تشلل عينيك سير صباطك قبل ما تعرض نفسك على الناس. ما كان لا نسير الصباطي مادام كاين الناس كيما انت اللي يستاهلوا الكل. Vous croyez tout permis, hein? Ah, si vous pouviez manipuler votre plume avec autant de zèle que votre langue, commissaire. تعرف واش يقول المثل؟ القلم للرجال واللسان للنساء. اسمح لي ضيعت وقتي اللي هضرت معاك. السلام عليكم. غلطة نتاع الجيش كي وقف المسيرة الانتخابية. الجيش ما دار الواجب نتاعو. عمره ما كان في البرنامج نتاعنا باش نديرو مجلس إدارة. يا سادة نرفعوا المستوى شوية، ماناش في قهوة تاع حومة. كيفاش تأسس الفيس بين يوم وليلة وخرج على القانون وخط وإضراب تاع كاع المواطنين؟ الفيس ما جاش باش يحكم، جا باش يحارب. جيت quand même. المعلم تاعك كان قاطع لياس، انا على بالي بلي كنت جاي. شوف لو نعرفك تاع مبدا، بصح ساعة في الحالة. جيت على الماكلة، غير على الماكلة. الماكلة واش عجبتك الحطة؟ على كل حال خير من السيلونة تاع الحبس. ايش بك هكذا طالق روحك مسخ؟ أسأل. هاي نعرفك بواحد صحابي بالك عنده pressing. يا سادة نقدم لكم ال commissaire لو، أشهر شرطي في البلاد. هذا هو النظر تاعك. كيفاش دير باش تتبسم وانت لابس كرافطه كيما هذه commissaire؟ يكفيني نشوف فيك. رد بالك راك تتكلم مع وزير. شبيك هذا؟ شبيك؟ على بالك صحابي هذه يدهم طويلة. هيا يشبهوا الشواده. اسمع انت الشماتة انت، انا نعرفك بالناس صحاح وتتبهدل فيا هكذايا. تسترف كي البوهالي يا اخي. هذا هما البيوت الجدد. الشيخ بابا الله يرحمه كان يقول لي ما كانش يختار من الراعي كي يرجع سلطان. هربوا بالبلاد داروا فلوس كبيرة بصح ما يقدروش يفرقوا بين الشعب والشياه. Mon gendre est un garçon plein d'avenir. N'est-ce pas, commissaire? C'est drôle. Suivez-moi, s'il vous plaît. Ce que j'ai à vous dire est confidentiel. قول عليك الناس تاع انسان مؤمن سي الله. هاك من ذاك. اسلاميست؟ مسلم. هكذا مسلم. يا سي غول، هاي 10 تاع الليل وماذا بيا ندخلوا الدار قبل ال couvre-feu. On dit aussi que vous êtes un famille. الناس تقول واش تحب. بنتي صابرينا. شابة الله يحفظها لك. غابته ما بانش. دارت une fugue. Avait aucune raison d'en faire. الناس كامل يقولوا هاك. فعلا عندها ملي تفقدت؟ زوج سمانات. بالك راهي عند حبابتها ولا عند العائلة. Commissaire، خيرتك باش هاد الحكاية ما تنشرش. وزيد بنتي عمرها ما تغيب لما تخدم صاي. Elle se servait d'un téléphone aussi. À vous de jouer. Merci commissaire. Vous pouvez disposer. صورة ما تكفينيش باش نحوس عليها. C'est suffisant quand on est famille. Bonsoir. انت ما ترقدش؟ راهي 6 تاع الصباح عينا. راك محيرني. رقدي رقدي. اللي يهمني غير انتي وذراري. يا قاقع الدخلة ماشي من هنا. هاي عرفت من الحرام. لا. نقدر نساعدك؟ انا لا، بصح هذه تقدري تساعديها. قالوا لي راه الدور هنا عندكم. ماشي غير هي اللي تدور هنا. ما تعرفيهاش؟ وعلاش لازم عليا نعرفها؟ تساعديني بزاف، عندها مده ما دخلتش الدار. ماشي من عندنا نوصلوا المشتريه ديالها. هذا ما كان inspecteur. Commissaire لوب. اسمح لي، هذا الوقت اللي نفتحوا فيه لازم عليا نكون حاضره في كلش. خلاص درك بركات برا. واش تحكي؟ حالة صعيبة كي تحوس على بوشيخة ربي في رمضان. واش نديرو درك؟ وعلى حسابك. خفت نقولها لك. Monsieur patron, je viens de connaître une belle un calme. C'est sympa le coin. كاش نهار نعرض la route نتاعي. Tu ne vas pas parler d'une blonde? Ça fait 15 jours. وغدوك عرفت وحدة روتين. على بالك. الروتين ما يديرهاش كيما الاخرين. على بالي. Tu dis ça, mais t'en sais rien. Jamais de routine dans ta vie. على بالي بلي يعجبها الحال نجيبها. Si tu veux te faire plumer. Tonton Brahim, ça fait un bail. Jo, comment ça va? J'ai peu de temps, j'ai deux clients qui m'attendent au sous-sol. T'as beaucoup maigri. Pour garder la ligne. Comment va Mina et les enfants? Au train où vont les choses. Si tu n'aimes pas les mélanges, tu me dis, hein. Qu'est-ce qui se passe, Brahim? Sabrina Malek, ça te rappelle quelque chose? هكذا بتصويرة سهلة. De la folle qui traîne souvent avec Anissa. Et lui, il a joué dans la planète des singes. ممكن. Tu n'as pas de photo, Falahia? La reine. Il est né avec. C'est marrant, il me semble l'avoir déjà vu quelque part quand même. Ça va me revenir. C'est pas sûr que ce soit lui. Bon, j'y vais. Porte-toi bien. Bonjour. Sûreté nationale. Entrez. تفضلوا ريحوا. راني عارفة الشوفور تاع باباها عنده يامات جا شافني. واش جا يحوس؟ كان حاسبها حبيبتي. ماشي حبيبتك؟ ما عنديش الحباب، عندي غير المشترية. تعرفي بابا صابرينا؟ Il a un chauffeur albinos qui roule en Mercedes noir. D'ailleurs, c'est marrant. Blanc sur noir. Sûrement باش يبان مليح. هذا مكان؟ واش تحب نقول لك؟ صابرينا يعرفوها كامل هنا. C'est une fille gâtée. تتمسخر بزاف بالناس. تعطلت commissaire، على بالك السهرة تاع اليوم فيها غاشي كبير ولازم نروح باش نكون من الاولين. صح، وين شفتي هاد المرة التالية؟ C'est difficile de me rappeler. وعلى ما تشوفوش في les lampes rouges؟ المعلمة ما تفكرتهاش. C'est bizarre، كنت حسبتهم خواتات. دوك نرجعو نفكروها. معلم ما راكش مليح. صح سيدي، من نص ساعة هذا نقلعو في الحي. Commissaire لو. سيدي. Commissaire Lob وماهوش وحده. يدخل وحده. ما يقدرش يستنى في الصالون. Il est désaffecté. كيفاش؟ استنى برا. Désolé pour votre compagnon. يخدم معايا officier. يقدروا راسك في الثلاجة commissaire. J'ai exigé la plus totale discrétion. لا، نخدموا ديما مع بعض. Eh bien, c'est fini. خدم وحدك. زيدك حاجة. ما تزيدش تروح لنا Bleu Rouge. وما تحيرش الخدامين. C'est un endroit privé, très privé. زيد بزيادة بعت الرجال نتاعي ما لقاوش راس الخيط. وما دناش الفاميليا تاعي. عندي خويا طماع، ولاد عمي ما يصلحوا والو، وصابرين ما على بالهاش كاع بيهم اللي اكزيستيو. ما بقى لي غير نروح نشوف كاش كزانه هنا. شغلك دبر راسك. راك خايف على بنتك؟ الفاميليا تاعي عمرها ما عرفت الخوف. خلاص خلاص. معليش كبرت انت. تاع Blanche-Neige كاش نهار ندير لك حسابك. Pas le temps, Nice. Attends, je suis à Clément. Je suis pas un pestiféré, bordel. Eh bien, essaye donc une autre lessive, parce que là, tu vois, c'est pas terrible, hein. Mais je veux avoir les mêmes égards que tous mes collègues. Vous n'avez pas le droit de me traiter comme ça. On est en guerre, putain. لازم نتعاونوا. ما تقدرش تكتب كاش service واحد اخر بعيد علينا. بحال راجل اختو تخدم recto verso. Bon, je résume. صبرينا مالك blonde aux yeux verts تزغد بزاف بلا ما نقول لك على ال niveau d'études ديالها، على خاطرش تروح للمسيد كي يكون عندها الوقت. وانت سيرجي؟ المرة الأخرانية اللي شافوها عندها 3 سمانات، شافوها مع واحد اسمه مراد عطي، proxénète à ses heures extra-pénitentiaires. اه، دركا لازم نصيبوا هذا مراد عطي. Les cadavres شفت منهم بزاف ولفتهم مساعد الحال، صح دراري صغار. Véritable catastrophe en plein cœur d'Alger. Une voiture piégée a explosé en face du commissariat central d'Alger. On parle d'un attentat kamikaze. Selon les premiers témoignages, il s'agirait d'un adolescent conduisant un véhicule bourré d'explosifs dirigé vers le commissariat où se trouvaient en faction plusieurs policiers armés. Il n'y a pas de bilan officiel pour l'instant, mais on parle déjà d'une soixantaine de blessés acheminés au fur et à mesure vers l'hôpital Mustapha. Au moment de l'attentat, le boulevard Amirouche est un endroit très fréquenté. Les façades des immeubles, les vitres et les devantures des magasins ont été littéralement soufflées. Un autobus, des voitures en stationnement et en circulation ont pris feu instantanément. La force de cette déflagration a laissé un cratère de plusieurs mètres de diamètre et 50 cm de profondeur. L'explosion a été ressentie dans un rayon de plusieurs kilomètres, provoquant une véritable panique au sein de la population. Le ministère de la Santé a lancé un appel aux médecins et aux infirmiers en congé pour rejoindre les hôpitaux et inviter les citoyens à faire don de leur sang. Parfois, je me demande si je ne devrais pas partir de la maison. Je pourris tout le monde. Je crie sur ma femme qui est pourtant une princesse. Ma fille est nerveuse. Il n'y a pas pire frustration que de voir mes gamins sursauter quand j'essaie seulement de demander un verre d'eau. Saloperie de guerre. تبعنا. وين راكم راح تدوني؟ شكون نتوما؟ واش تحبوا عندي؟ حابين الخير. ايه بصح هايديك راكم تخطفوا فيها. هيا حبست بالي تاعك ولا دوك نخسر لك وجهك. شكون نتوما؟ طاغوت وترك تغم. الشرطة؟ لكان قلتوا لي شرطة لكان جيت معكم بلا مشاكل. انا ما عملت والو. انت ما عملت والو، حنا عملنا. Comment bâtir un empire tout en étant forgeron? Faudra qu'on m'explique. Il n'a jamais pris de risque. Pendant la guerre, il s'agrippait scrupuleusement à son soufflet. Après l'indépendance, il s'est débrouillé une fiche communale et s'est inscrit dans une casma. ما كنتش نستنى فيك عندي. جيت نشوي ريحة الفرحة. على كل حال مرحبا بك في كل وقت عندي. عندك مشكل inspecteur؟ مراد عطي تعرفه، راه يقول خدام عندك. شكون هو هذا الرخيص؟ شكون؟ شكون؟ نعرف عيطة شواكر. كان عايش مع بنيتها تهبط اسمها صبرينا مالك. Commissaire، المعاني هادو ديالك ما عندي ما نعمل بهم، ودير في بالك باللي عيني على كلش، والحاجة الملحة اللي ماشي مليحة ماذا بيا نقص لهم وانت تدز معاهم. خاطر الشيعة ديالك هذيك تنفعك غير نهار اللي تكون في la mort باش يعرفوا واش تكون. Commissaire، النهار اللي تحب تجي عندي اعمل تليفون، على خاطر هنا في داري نستقبل حبابي والليلية والاخرين. السقيفة بزاف عليهم. صح، هكا تعرف قيمتي، ما نخافش عليك. وقتها تستعقد لب، وقتها يا دين الله. Dès que j'ai le dos tourné tu t'arranges à chambouler la ville. سمعت بلي راك تتعدى على الناس. ماشي بالذمه سيد المدير، كي نسرني في يدي ما نعرفهاش وين تروح. كيف يا عجبة تتعدى على انسان محترم كيما الحاج قرن؟ ناس ملاح. نسيت باش تقول ناس ملاح سيد المدير. راح يرفع قضية ضدك وما تكلش عليا نعاونك. هيا في التليفون وطلب منه السماح. ابدا. ما سمعتش مليح. ابدا. راني نقول لك في التليفون في الحين وهذا ندير لك mise à pied. طز عليك ولا جدودك. نعرفك في ساحة برميمي تتصفر وتشالي. نعقل عليك سروال طايح ومقطع. تحب بزاف la hiérarchie. بالعقل عليك ولا تدوخ. Je t'autorise pas à me tutoyer, je suis le directeur. انت فارغ زبل فاكهة فاسدة وليد الحرام. وذاك اللي راك تحامي عليه قول له الشرطي اذا مات بالشر يقعد راجل محترم. صح واش رانا نحكيو درك؟ درت حالة في المدير وقلت له بلي واش كان زبل. ومن بعد؟ يا دين الرب وين نجيب هذا الكلام هذا؟ في les toilettes. Comme dit Daracho, les races, ce ne sont pas les blancs, les noirs, les rouges, les jaunes. Les hommes ne savent pas apprécier les talents de la nature. Des diversités, ils font des partis pris. Ils appellent ça ségrégation. Les races, ce ne sont pas les Arabes, les Juifs, les Slaves, les Tutsis. Les hommes ne savent pas consulter le temps. Ils se contentent d'embrigader les ethnies. Depuis notre venue au monde, on nous enseigne la zizanie, on nous détourne de la vérité, on nous apprend la haine de l'autre, la haine de l'absent et de l'étranger. En somme, une haine préfabriquée. Tu as raté ta vocation, Brahim. Et regarde, Brahim, qui brûle nos écoles aujourd'hui? Qui tue nos frères et nos voisins? Qui décapite nos érudits? Qui met en feu et à sang nos jeunes contrées? على حساب لينو بلاصتي souffleur في ال théâtre. Des extraterrestres, des Malaisiens, des animistes, des chrétiens. Ce sont des Algériens, rien que des Algériens qui, il n'y a pas longtemps, chantaient à tue-tête l'hymne national dans les stades, se portaient massivement au secours des sinistrés, se mobilisaient admirablement autour des téléthons. Et regarde maintenant. Te reconnais-tu en eux? Moi, pas du tout. قول لي علاش راك ترحي هكذا كي الرحى تاع القهوه؟ صراك. ايه، على حسب ما نشوف راك تشوف غير كحل. هذه انت ما تشوفوا له من غارك تاع عاشور. يا ابراهيم، كما يقول لك، celui qui va loin voit grand. شوف، ما تكفيش، بلاد دايها الواد. رانا داخل القفة، ما بقاوش الرياس، ما بقاوش الانتخابات، وناس الجهال والمرابطين هما اللي راهم يحكموا. ما تسلكنا غير قروب ساعه من هذه الفتنه. بحر ما يوالمش تاع عاشور، ماكش مليح. يا ابراهيم، يرحم باباك، شربت صح. اشرب اشرب. Tu ferais mieux de mettre un masque à gaz. L'ordre. Ça schlingue là-dedans. كنت بعد عليا، ما نستحقش masque à gaz. علاش، انا فايح؟ نصرنا في ال dossier، اذا كملت الحاله هكذا الجيل الجايين راح يزيدوا بلا ريسان. الحالة تبقى كيف كيف، حتى حاجة ما تتغير. جو اسمها الحقيقي جوهر، كانت مسيرة في الشركة الوطنية. Elle comptait s'offrir une belle carrière. Seulement, dans une société phallocentrique, le seul critère promotionnel qu'on lui proposait était le canapé. À la longue, elle a fini par lever les jambes en l'air, ce qui équivaut chez le mâle à lever les mains par-dessus la tête. حبسوها، خسرت ولاد برمل في الزنقة، والشرطة داروا فيها حالة. واحد المرة بغات تعاوني. صباح الخير. صباح الخير. Commissaire. اسمح لي، ما نجيش في بوسطوية. Tu te rends pas compte que c'est le directeur, c'est le conseiller. Eh, tu as appris de nouveaux mots, toi, hein? تنص كمية ما دخلش روحك. Il a du chagrin pour Joe. C'est moche de l'avoir laissé sans protection. المشاكل ديالكم عيتوني. مراد عطيه سلموه اليوم صباح اللوبياس. مازال ما فريتهاش معاه. ماشي مشكل، اذا كان حاجه عندها علاقه مع القضيه نتاعنا جماعه لوبياس يخبرونا. نجم نخرج؟ طبعا. Commissaire، ماذا بيك اذا تقدر في un petit saut chez notre ami الغول. La perche تاعي كسرتها اليوم الصباح. واش يحب يقول؟ كرهت صاحبك، قولوا شوف détective privé وانت شوف خراي واحد اخر. الحكايات اللي داخلين فيهم النساء ما يريحوش مليح. تمسخر. كل شيء تمسخير، قلتها لك من الاول، كل شيء تمسخير. معلم، هذوك الجماعة واعرين. كان راح لي فيهم. دوك واش دير؟ كان وجدت la retraite نتاعي، فاتني وقت بخايس. رانا في guerre، لو كان تروح يسموك الهراب. ومن بعد راه المشكل. و la carrière ديالك؟ دوك كي راك على deux doigts باش تولي divisionnaire حاب تروح. La carrière تلعب في عائلته، اللي يبغي ينجح ينجح في دارو، باقي كاع في ستي. بابا اسمح لي. ما عندي ما نسمح لك، كلشي على جالي. ما تشدش عليا اللوم برك. يا اخي قلت لك كلشي على جالي. وين تروح؟ تمنراست، صحابي هم تما والخدمة ما تكسرش راسك. لا أقدر ويحفظك. نعم. راني نبحث على ال commissaire لوب. شكون نحوس عليه؟ ايوي صديق. انت le para. تفضل على يدك اليسار. جيت مع الوقت وهذه حاجة هايلة. تفضل ريح. عندك الحق، شوف بالك كاين سال فوق الكرسي. هذا راجل تاع الصح. واش حفلك فلاح؟ إيوي صديق، célibataire, instructeur école de police, trois brevets, un blâme, مجموعة من الإنذارات. إيوي قاسم ماشي معروف. أنا ترقي. الكانتينة هي اللي جاتك لعندنا. قليل الناس اللي يخليو la tranquillité تاع مسجد التكوين ويجيو المشاكل للمدينة. 35% من الشرطة اللي كونتها قضاو عليها في الميدان. ظنيت التكوين تاعي ما كانش مليح وعليها رجعت للميدان، هذا ما كان. راهم يقولوا بلي التليفون متاع على خاطرش طاحت من الشجرة. هذا كذب. الواقع تصفيت حساب واحد الانسان كان حاسب الرتبة تاعو تطوير العقل باش يعفس على الناس، هذا ما كان. حبيت تقول انت تتبريلي. بعض من المرات تتبريلي حاجة مليحة. سمحوا لي ولا قلقتكم. كاين mot ما فهمتوش ما قدرتش نقراه. هذه شوفي. Insubordination notoire. واش بايا وليتي ما تعرفيش تقراي خط معلمك؟ هيا bienvenue au club السيوير، اليوم نبداو خدمة. واش جوج تريسيدي هذا كلهم fichier؟ هنا حتى لا ثالث و fichier. اهلا يا صاحبي، لاباس؟ يا ولدي وهذا الغول وين ستو؟ شحال تعطيه ياكل؟ كرهنا الحالة الحمى. Désinfecté commissaire. من خاطر التالية اللي صرات ديك الكارثة اللي راه يدخل في الحومة يمركوه. لاباس. راك مشطنا بالخير سيدي. وكيفاش حكاية هذاك اللي دعي بالشر؟ هذاك من اللي داوه ال commissariat قلعوا له اللحية شعرة بشعرة راه كالخروف، واليوم كيف فوت يقول لنا السلام عليكم ما نردوش عليه. سمعت واحد الجماعة هنا ساكنة في حمام الشريف. هذيك ما كانواش، هذوك من البلاد وراهم يخدموا في l'usine تاع الكاطو، والدعوة راهي لاباس. ها نشربوا حاجة باردة. Vous ne vous précipitez pas, les trois individus sont éliminés, dont une fille. رقم 44 راني في استماع. واصل. كنت تحط تشل عيني كاش نهار تولي تشل الماعين في كاش كركوطه. En fait معلم، انا تعرفنا على السيد اللي تنقتل هذاك النهار قدام القهوة باب الواد، واسمه جمال رماد، c'était un poète. كانت عنده روح حتى هي غابت. ما سمعتكش. والو والو، فهمك نهار اخر. On m'a dit que vous êtes invité chez Madame Fa, commissaire. Exact. Mais je compte pas y aller à cause de mon ulcère. Mais si tu manques de cavalier, je peux arranger ça. J'ai un lieutenant qui adore monter. Obligé de couper. On se retrouve chez Madame Fa, commissaire. J'ai des choses à vous raconter. Oui. كاينة حفلة غدوة عند مدام. تهددت عليك المعلم. حبيت تجي معايا. تمسخر بيا. راس جدودي ماني نتمسخر. حبيت تقول انا نجي معاك ويكونوا مطالب. ما عليك غير تروح تحمل. والقضية تاع les terroristes تاع البارح؟ ساج ولا واش تكلب باغي؟ واش عرفت عليهم؟ La fille est inconnue au bataillon. Ses empreintes digitales n'ont rien donné. وذاك الركن هذاك واسمه الدحو لامين، 31 سنة في عمره، célibataire، باباه beaucoup فلوس، هذا الشيء اللي خلاه يشري تقاشر sur mesure. والاخر؟ ابراهيم بودار، 37 سنة في عمره، متزوج ومطلق، sans profession. 5 سنين حبس pour acte contre nature sur mineur، عامين حبس pour coups et blessures volontaires، 9 شهور حبس pour consommation de stup. Il a été blessé et arrêté en 93 وهرب من الحبس تاع سيدي غيلاس في 94. هذا ما كان. ابراهيم بودار l'un des principaux artisans d'octobre 88، حرقوا les galeries algériennes تاع القبه، سوق الفلاح تاع شراقه وبوفاري. كان خوانجي ذاك الوقت؟ لا لا، كان videur في ال cabaret Les Limbes Rouges. هذه مليحه. وكاين حاجه ثاني، il a été arrêté en octobre 88، وشكون كان ال bras droit تاعو؟ مراد عطي. Voilà. عرفتها، مازال ما فريناش مع هذاك الزبل. لازم تجيبوا لي مراد عطي à 3 heures précises. معلم، كاين مشكل في l'Obs، m'ont formellement certifié بلي هذاك الشخص عمرو ما راح لعندهم. و la décharge؟ فزدي في l'Obs ما راهمش متفكرين بلي جابوا suspect، جابوا زوج عباد، c'était des faux، لعبوا بينا وخلاص. احنا بغولة تاع الصح. او هنا commissaire، واحد السكر جديد قالنا شاف طوموبيل كرماتو. ما تمسوش commissaire، راهو piégé. انا نحوس على الطاهر. طاهر ما كاشو. حنا صحابو. ما شكيتش، هيا عبطوا منايا، راجلي ما كاشو ما يطولش يجي. شرطة! ارجع، ما تخافش، حنا شرطة. انت يا خويا؟ واحد من الشرطة. اعطيني يدك. لقيتوني، بصح ديروا في بالكم بلي كي لقيتوني الاخرين capables يلقاوني. Et pourtant كاين غير ال procureur اللي على بالو راني مخبي. عندك الحق، هو اللي عطانا l'adresse نتاعك. كامل كيف كيف، ما عليه غير يكونفوكيني وخلاص. اليوم الجيران رايحين يحيروا عليا ولا ما على بالهمش la sécurité تاعي ولا واش؟ Pourtant je me suis repenti ورانا à disposition تاع la justice. راح نطير ولا واش؟ عندك الحق، امينها تاع الصح. درك هدنا روحك. ندير واش نحب. انا باغي نقبضو قايد. كيفاش راح ندير باش نعاونكم؟ هذه la 13e fois في 8 شهور وانا من مضرب لمضرب، ما نخرجش même pas يضربني الهوا. القايد دايها مورايا، قتل لي وليد عمي، هم لي الفاميليا، ما حضرتش même pas الدفينه تاع العجوز الله يرحمها. هدن روحك. نهدن روحي. 3 دراري عجبت ربي مرضى، يماهم détraqués، ما لقيتش même pas حفره وين نخبيهم. تقول لي هدن روحك. نسيبوا لك مضرب. عييت بليت، نقول لك نقتل ولادي ونزيد المرأة من بعد نكمل على روحي هكذا يتهنى وانت ماشي خير. شنو هذه الريحة درت هنا اليوم؟ الريحة هذه تاع باريس. غلط في ال flacon، وقي درت لنا الريحة هذيك اللي تقتل الناموس. كاين ما عندكش. نروح نشوفوها في l'hôtel اللي ساكنة فيه. مازال ما فهمتش كي كلات لي ما غادي جاك المروح. مسيو من فضلك هاد الجهة خاصة. درك نشوف. شكون نتوما وراكم رايحين؟ اسمها السادة. روح انت من فضلك حل لنا ذاك الباب. ما عنديش الحق نفتح الباب. على كل حال عمر ما عندك الحق حل لنا الباب، احنا شرطة. انت مواطن صالح، نتكل عليك تروح تنتخب، درك اعطي الريحة كدعيك. جاب لي ربي يسبقونا ناس هنا. راك بديت تفهم. معلم شنو هذا؟ ما يكون غير خيط تاع التليفون ولا تاع caméra cachée. اش داير به ال chantage ديال المشتريه ديالها؟ بعد ما تلبس معاهم الرقصة الشرقية قالوا مليحة المعدة. أنا المدير تاع هذا الأوتيل، نقدر نعرف واش راكم ديروا هنا في زوج في هاد la suite؟ ها عندكم cadeau هنا. ها هذيك la camionnette عندها ساعة وهي حابسة، وحتى لومبا ما شعلت في الدار. شكون ساكن؟ حتى واحد، ولا راح من ال mois septembre ما باش. camionnette انسرقت، علاش طلبها؟ واحد مسلح اللي سرقها، انا سمعتها في الراديو. مرحبا بك عندي commissaire. راك تشوف هاد la télécommande راهي في يدي، ماشي تاع la télévision. حبس ريح. كاين 3 كيلو تاع TNT موراك. نحبس قفله ونتخبرو كاع كيما رانا. قول لي commissaire، قول لي شحال كاين من لتر تاع الدم في ال corps تاع الانسان؟ انت ما بقالكش بزاف، هاتي ال télécommande هذيك وندوك السبيطار نداوك. يعطيك الصحة commissaire، يعطيك الصحة، بصح ما نعطيش فيك confiance. رد بالك ولدي، الناس ما يلعبوش بداك الشيء. تعرف تتقاعد commissaire، تعرف تتقاعد. دوك نديرو فوق الشباب انا وياك، بصح انا خير منك، انا ضمنت بلاصتي في الجنة. خمم مع الزوالي اللي يسكنوا قدام، تقدر تريب الحومة كاملة. على الحياة تاع الكلاب اللي راهم عايشين فيها، كي نهبز على هاد القفلة راح ندير لهم un grand service. بالعقل هيا نعل بليس بالعقل، هيا نروحو كامل كيما رانا كامل. يعطيكم الصحة. قايد كان في الشبكة وقضيتوا عليه بسهولة، ولا بيزيدوا comme ça bêtement. اسمع، وهذا الغول اللي راه معاك t'es sûr qu'il a toute sa tête. هذا راه فايدي مازالهم لاباس يا اخي، قلنا لك ما كاش على بالنا، ما عندوش قنبلة. اغلق فمك صحة، à cause de vos conneries الكل راهم يورونا بالصباح. رئيس الديوان ما راكروشيوني، قريت ال BRQ هذا الصباح. فارق من l'OBS حديد مكاني متخبي فيه مروان، لكن هذا الشماتة فخخ كل مداخل، غير مسينا الباب كل شيء تفرقع. والحصيلة 3 من الشرطة العلمية ماتوا، وجهة كبيرة من الشارع تحت الإنقاذ. مروان TNT كان اليد اليمنى تاع الحلاق، وكان حكمنا حيل وكان ربما. يا خويا je fais ce que je peux. ما يكفيش، صابرنا مالك لقيتوها، على بالك راك دور غير ما في مضرب واحد، في الوقت حنا اللي رانا دفنا فيه الأموات. صحاباتها كاع ماتوا كي الذبان. Il y a peut-être un rapport. هذه علاه؟ هذه تصورت في 29 جونفي. ومن بعد أنيسة واسمها سوريا عطي. مراد c'était son cousin. كعجبني. زيد. ليلة 29 30 janvier. Un certain Abbas Laouar a chopé un infarctus alors qu'il se faisait masser dans une chambre du cabaret. الممرضة نتاعو هي أنيسة. Arrête de tourner autour du pot. عباس العور كان مدير البنك الوطني. Enfin, il avait un sérieux problème. Un trou de 120 millions de dollars. ومن بعد الصحافة قالوا c'est un assassinat déguisé. وراه جديد. عمري ما شفت في البلاد هذه banquier ما يديرش يدو في la caisse. الطفلة كان على بالها بسبب الموت وليد عمها. Elle avait peur. هذه المرة الثالثة وين الكارطة تاع les lampes rouges طيح بين يدينا. أنا نقول لك صح صح، نقول لك كلمات ال commissaire دينا. دينا راه في دار مهبل. لا لا، عنده شهر ملي خرج ودوكا راه في دارو. J'ai vérifié على كل حال. On n'a pas le choix. مازال قايم بها. اسمح لي، حتى القهوة خلصت. واش عليه؟ دراري ما مشينا في وهران. لا ندوزو قد صعب. قد صعيبة اللوب، قد صعيبة. واش جابك قول؟ ما تحاوزني. جيت على قضية الأمبروج. خلاص لوب داريت. Je ne suis plus dans le coup. أنا مازلني فيها. تقبوك لوب. ما قدروا لهمش. واعرين. هذاك الشيء اللي حبست. J'ai 52 ans. تم دراري. Et pas un sou de côté. شكون اللي يعيشهم؟ انت. وعلاش؟ وقيلا هدوك. On ne menace pas les moins que rien. يمحيوك. يبعثوا لك زوج دراري. صغار على ولادهم. طبعا. Terminé. Affaire est classée. شكون هما هادو؟ شغلك. انا خلاص. شطحت ورميت المحارم. Je dors quand je veux. Je me lève quand je veux. والو غرق على روحي. عايش مهني. خير من اللي انا نتمشى وخايف من خيالي. هاد الناس ما عندهم لا دين ولا ملة. Là où tu oublies un doigt, là où tu laisses traîner le pied. تسهى شوية برك راك غبرت. On viendra ensuite te ramasser la petite cuillère. بالنسبة لهم انت والذبانة كيف كيف. Ils t'écraseront comme ça, juste avec deux doigts. Effacé. Désintégré. كان هنا وراح. Tu te demandes si je n'aurais pas mieux fait de rester un peu chez les dingues. Eh ben نقول لك عندك الحق. لكن بالنسبة لي هكذا ولا أكثر. عندي سماوات. أبقى لي غير تسيب الخيط اللي ربطهم. ما تعيش روحك. قلت لك je ne suis plus dans le coup. ودرك ماذا بيك تخليني. C'est l'heure de prendre mes pilules. تحب ننصحك؟ خطيك. Tu n'es pas de taille. ندير خدمتي هذا ما كان. عم بحرك. بالك تندم. انت حبس الشراب شويه. أيت مزيان الفكاهي قتل نهار أمس من طرف اثنين أشخاص مسلحين وفروا بعد ذلك عندما رافق ابنته إلى باب الثانوية. لقد أصيب بثلاث رصاصات في الرأس، رحم الله الفقيد. شاركت في شحال من عملية؟ زوج مرات برك، أقسم بالله ما كان زيادة. على بالك ديدي هو اللي كان يقتل sans pitié. أنا ما نعرفش ندير رصاصة في ال chargeur، كيفاش راك حابني نقتل؟ ومن غير عيت مزيان شكون هو الاخر اللي مات؟ هذاك الشاعر جمال أرماد. على بالك ديدي اللي قطع فيه، يقول عليه بلي هذاك شيطان ويكتب كلام فيه عيب ويحرك الشباب. وين راه ديدي؟ مانيش عارف، عمرو ولا ورالي ونسكن. كي تكون عنده خدمة ليا يدوز قدام l'atelier، من بعد نتبعو لواحد القهوة ماشي بعيدة على 200 متر هكذا. بعد يفهمني العملية اللي حنقومو بها، بعد ناخدو اتحاد. هذا من بعد كل واحد فينا راح في طريق. هذا واش راني عارف، بصح درك على بالي واش يستنى فيه. سيد ال commissaire راني عيان، حبيت نرقد. راك تشوف على داك البغل اللي كان يعس في الباب تاع كباري، عمرك شكون؟ ديدي. D'accord معاك. هذه المرة لازم نصيبو كيفاش نحكمو هاد الشماتة. Je veux tout savoir. Ses habitudes, les gens qu'il fréquente, tout. هيا اتكلوا على الله. درك صبنا وين نسكن حبيب الديدي. نكلفك تعس الدار هذه ليل ونهار. نخدم العيانة ديما ليا انا. وياك تبدل شويه من القروبي تاعك. عايشه. جايزين. فيه الرجل. علاش؟ يجي لي باربال شباب يقولوا لي ولادي حملوا الرصاص. كنت نص شعره من راسو نقطعك طرف طرف. راك خسرت يا بوبو، لازمك تصوم 3 ايام. Bon، درنا لهيك وحط السلاح. ها صح. خف يا المعفون. صح طلق الطفل. شي واحد حب يدير لنا نطيق في ال route. عندك الحق، اذا طلت هكا ما يصح لنا والو. شحال الفريقو هذا؟ واش من فريقو؟ ما قبلوش هذا النوع تاع ال carte de crédit هنايا، هنا خلاص كاش. انا هو الطاغوت. La police، هذا واش كان خاصنا هنايا، دوك يطيحونا la poste بالحانوت. Tu ne serais pas magicien par hasard؟ واش جيتو تدوني ولا تهضروا معايا؟ كي تحب السي عمر ملكوم تا هو X. انا je suis vacciné خو. لازمك ال rappel. اسمع خو، انا registre commerce تاعي droit كيما ال code pénal. مراد عطي صاحبك. بالك بصح كان عايش حياته وانا la mienne. D'après la fiche نتاعك tu es un intégriste. ماشي الحاجة تاعي يا خو، انا اللي تشوفني لابس جبه افغانيه نحب نلبس مليح. درت مع مراد. في الحقيقة هو ولد بلادي، كنا عايشين في ميزيريا كيف كيف، عاوني وعاونتو. عليها كنت تصطل معاه. عمري ما مسيت الزبل اللي تحكي عليه، déjà le rêve تاعي نعيشو فايق. شكون اللي حكى لك هاد الخرايفات هادو؟ سليمان، سليمان عبو. ما نعرفوش. كان يبزط له في القصبة. عمري ما سمعت به. وهذا تعرفه؟ هذا ماشي ميكي. سليمان كان داخلها في trafic تاع السلاح. ماشي شغلي، انا كنت في affaire تاع الحوايج، لا سلاح لا كيف، à part الحوايج. كيفاش كانت الخلوطه في اكتوبر 88؟ في الحقيقة مراد لقاني في المحل تاعي، سقساني الا كنت داير فيه confiance، قلت له حوس نعرف علاش. قال لي حد خلطوها في البلاد، قلت له déjà البلاد يا ودي راهي مخلطه من بكري. قال لي لا لا، قال لي هذه الخطرة حد تخلط تاع الصح. قال لي ما عليك غير t'investis في boîte زلاميت وتربح 25 مليون. قلت له d'accord. يومين من بعد طارت البلاد، حرقنا كوامن حوانت وحبسونا. انا خلصت كل شيء بلا ما سامحوا لي. شكون كان ورا هذه الفوضى؟ مش مديسوا اخوه. ومن بعد؟ ومن بعد واش؟ سليمان قلبها intégriste. راسي وراسو ماشي في شاشة واحدة. D'habitude, les intégristes éliminent tous ceux qui ne marchent pas dans leur combine. في الاول شميت الحالة قارصه، ما كانش عاجبني الحال، عباد معافن لابسين اقمصة. يا خو انا ماني journaliste ماني بوليس، انا commerçant. ما عندك حتى فكرة على الموت تاع مراد؟ عندي الف فكرة عليه، كان يحب البنات، يحب المزوجات، ما يطلق حتى حاجة، وعلى هذا كاين بزاف اللي كانوا يغيروا منه. حتى واحد ما هضر لك على واحد يسموه ابوكاليبس؟ بلا ما يكلمني، ابوكاليبس اسمه كان معروف، تصاوروا معلقين partout، و déclara déjà باللي يقتل غير les intellectuels. مراد كان يعرفه؟ كان دائما يقول المخ اللي يفكر يسوى ذهب، عمره ما يبوح بسرارو. ودوك يا خو ما عندي ما زيد، راح نغلق. ياك عاونتكم كيما لازم. ما نساوش مزيدك. واش حاب يقول لي لان؟ ياك عاونتكم كيما لازم، يا حم والديك تقدروا تروحوا. Drôle de zigoto. شفت؟ لازم نعسو كيما يلزم. شبيك؟ ترفت برك. ردي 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 ردي. Serge ما ظهرش، il est porté disparu. واش صرا له؟ Les gars de la 13e division nous ont signalé qu'on a retrouvé la voiture de Serge, complètement calcinée, du côté du douane Nemej. Et il a dû tomber dans un piège, dans un faux barrage. واش دار دوار نميش؟ الناس كاع على بالها معمرة الارهاب تما. Il a reçu un coup de fil de son frère. Son père est décédé la veille. Le régiment est sur place. Il procède à un ratissage de la zone. نعم ما تقطعش. 13e régiment. Oui. Merci d'avoir appelé. صبوه دخل واحد المقام. واش عذبوه؟ ما يجيش تعب. الجماعة نتاعنا قضاو على ثلاثة منهم. وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. جهز سلاحك أرمي. ما حملهاش موت سر. شكون اللي حملها؟ ساعتك عمرتها؟ ساعتي كوارتز. ساعتي حبست. الحياة مش حبسة. هذه تسميها حياة. هذا سرسي وخلاص. فهمت علاش تجي تسقط لي في شرابي؟ على خاطر الشراب ما ينفعش. حيد ما تمشينيش، مازالني قادر نوقف على رجلي مسلسل. اذا كي نموت دفنوني واقف. بركة ما تمسخرين، ندخلوا للدار، عندي مدة نحوس عليك. بقيت عندي دار. المضرب ماشي مليح، هيا نروحوا من هنا. خواف. أنا بوليسي، روحوا تقتلوا ولا جيتوا رجال يا الخاص. عندك احكي. راك بيض كي الشمع، قطرة دم قعدت. من بعد تحكي لي حكاية. من بعد نحيدك نحيدك ماشي نحيدك. يا اخي سكر يا اخي واش بيك؟ تسمح لي تمشي في قلت لك روح. مش نايم شنو هذا؟ روح روح شوف انا حلقت عن الراس الشادي تاعك. هيا شنو هذا؟ Allez-y doucement، بالعقل عليها وعيان بزاف. ما تخافش عليه، رانا في زوج معاه، راه كيما مع أمان. واش صدرك لاباس؟ رقعوه بصح من داك النفس يضيق فيا. كان غير جبنا له الورد والحلوى. الرخيص تاعك جايبها مورايا يسلح سيفها. وكان تحكينا القصة من الاول. فمي راه ناشف وزيد النفس يضيق فيا. فتشنا في القربين تاعك صبنا سلاح كبير. ماشي تاعي، تاع موح القجع. القجع اللي قتلته؟ ماشي بالعاني، accident. جيت نرفدو رصاصة خرجت طب مات. على بالنا بلي accident، كنا ثم نشاهدوا معاك. دابا فيك ناس ملاح ولد فاميليا، على هذيك ما هبطتكش. واش كنت دير في عند القجع؟ ديت له الكمية تاعو. راك بيات كي الكمية تاعك. Je t'emmerde نتايا، على خاطر انا ما كانش عندي الزهر باش نكون بوليس كيما انت. بالعقل راك طير ال bouchon تاع الشرطة تاعك. خزر فيا، شوف في عيني الا كان كنت راجل نتاع الصح. تحضرني على خاطر مانيش قارية. راك غارق حتى الليل. سلاحك تعرفوا به، مولاه قاضي قتلوه في تملوس. على بالنا باللي ديت فلوس كبيرة من عند التجار، خطفت زوج خواتات، عندنا les preuves بزاف. وعلى بالنا باللي ديدي صاحبك وابوكاليبس شيخك قوي تاع صاحبي. على حسابك شحال راح تستقام لي؟ نزعل المشتري نتاعك. شكون هو؟ اللي كان يسوق في مرسيدس، شفناه رايح معاك عند حبيب الديدي. داك هو البينوس. ما كنتش عارف، انا كنت حاسب واحد من رجال الامن يعرفني خير من يما. حتم عليا باش نوصلوا له ياسمينه. ياسمينه تانيك ما تعرفش حاجة كبيرة، هو زعف عليها وترون، كان حاب يوصل لابوكاليبس. انت سلكت منه. درنا marché، عرض عليا دراهم باش نوصلوا لابوكاليبس. نعرفوا غير في الفاكس. 200 مليون. كنت قادر نعيش كي السلطان. جيتو انتم خسرتوا لي ال marché، حشيتوا لي رجليا. لا غالب حنا هكذا دايرين. راهبيين اللي تحكموهم صح، تفوتوهم. انت واش تميز؟ انا نحب نتوب. ودوك تقدر تقول لنا ورا ديدي في الجبل. ديدي في الجبل، ديدي ما يقدرش يعيش بعيد عن البنكات والحمامات. الله الله. شوفوا ديروا حاجة، نتوما سرحوني وانا نستخبر لكم على كل شيء. عجبتكم هكذا؟ ما عجبتكمش allez vous faire foutre كاع كيما راكم. بعيد. راكم تعذبوا فيا ماشي حق، c'est interdit par la loi internationale. من الفتوى اللي فتاها صاحبك ضد الاجانب ما عندك حتى فرصة باش يجي يدافع عليك. انا حاب نحكم ابوكاليبس، هذه حاجتي، انا عند سمعتها. راكم غالطين، راكم غالطين، غير مني كندير دراهم حلاليين. ما سمعتش واش قلت؟ الحلال بعد شوف بعد. اسمي اويا صديق. انا ما فرقش مليح ما بين جبل كبير ودار صغيرة، وعلى هذا ما نسجن حتى واحد، وما عندك حتى حل غير انك تساعدنا مليح ولا تصيب روحك تحت. انت مسؤول ماليات، انت مسؤول ماليه وسماسري محلف تاع ابو كليف، صح ولا لا؟ صح. واش تقولوا نسيو معاه l'article 220 de procédure accélérée؟ يا خويا واش راك دير بلا presse؟ صح ربي راه شاهد باللي صبرت بزاف. الشيطان فرحان بك. سليمان قال بلي انت قضيت على صبرنا مالك. ما كاش منها، انا خطفتها ما قتلتهاش. وعلاش داوها؟ مراد عطية غلط كي عشق في هذيك الفاسقه. مراد قتلوها على هذيك الغلطة. في الجماعة الامور كانت باينة، ما حبوش براني. يلزمني ادريسه صحيحه. 17 pavillon la Corniche. Ah, l'homme. Surpris? Absolument. واش هاد الريح السخط اللي رماك عند باب داري؟ الريح اللي دور سي العنكبوت. ما نقدرش نستقبلكم، راني غارق في الكتيبة انا. مازال باقي لك الوقت في السجن وتكمل كتابتك. اصاحبي انا كنت حاسبك تكتب باليد، ما راكش عاجبني. انا درت غلطه كبيرة كي حكيت لك l'homme. الشرطي ولا الكاتب؟ للزوج. Chaque fois que je m'apprêtais à mettre votre nom sur ma liste noire, le refus catégorique de vous reconnaître tout talent m'ont dissuadé. Et parallèlement, je me divertissais à mettre à l'épreuve votre réputation de fin limier. Sarah, c'était un beau roman. C'est ce qu'on se dit toujours avant le verdict du comité de lecture. لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ربي ما يحسن وضعية شعب إلى هذا الشعب يغير عقليته. أبوكاليبس. ربما عقليتك أنت فاسدة. ما نظنش. شوف كي يشوف الناس يهجموا على العاصمة، كيغنم بلا راعي، كيشوف الشبيبة نتاعنا تنسى العوايد نتاعها وتتلبس بعوايد اجنبية، هذه تلبس من الامريكان، هذا اوروبا، وهذا مانيش عارف اش. وكيشوف المثقفون يتزعموا بهذا واللي فرضوا علينا ثقافتهم الشرسة بعيدة كل بعد عن اصولنا. تعرفوا واش ندير؟ ندير كيما جوبلز امام توماس مان، صون. وعلى حسابك الشيطان نلعنوه ولا نعاشروه؟ Fallait faire un choix fondamental. الشيطان يبقى على اصله، الشيطان يبقى شيطان. ما هم لا شياطين لا ملائكة، ناس عاديين هادنين ومتربيين، كان عندهم الولاد وعندهم امال وما يتمناو الشر حتى واحد. Foutaise، هضره بلا معنى. انا كنت نحلم جزائر جزائرية، مدارس، مساجد، علماء متشبطين ومتمسكين بعوايدهم وتقاليدهم. كنت نحلم الجزائر فخورة بانتمائها إلى تاريخها المجيد. واش راني نشوف؟ ها؟ Que vois-je? Alger, plus dépravée qu'une métropole d'outre-mer et des universités hérétiques كفر بدينها، شعب ما عنده لا دين لا ملة. لابد نحرق هذه الخامة باش تنبت لنا عروق جديدة ومتينة. ما كان لها المنوت، يلزم لك camisole. En réalité, l'homme, il n'y a pas de vérité absolue. Il n'y a pas de mensonge absolument faux. Il y a seulement des choses auxquelles on croit et d'autres auxquelles on ne croit pas du tout. C'est tout. Je te remercie. Tu m'as retiré une épine du pied. Alors, ça va? Pas trop fatigué? Je parie que t'étais en train de cauchemarder, là. شكون؟ ابتعد. غلطة رودي. C'est encore moi, Habibou. C'est mon tempérament. Ça m'amuse de bavarder avec le gibier avant de le zigouiller. Ça nous rapproche un peu, ça nous familiarise. Je déteste crever un gars sans le connaître. Ça me laisse comme un goût inachevé, tu vois. Et qu'est-ce que tu veux? Les gens ne sont pas tous pareils, Habibou. واش بيك؟ باقي سي commissaire وصلت. Ali est un bon gardien. L'ennui avec lui, c'est qu'il me considère comme déjà mort. Le temps des révérences fébriles et hypocrites est bien fini. Dans un sens, Ali a raison. Il prend sa revanche sur la hiérarchie sociale. سي commissaire قلت لك ما عجبش. وعلاش طبيب؟ لا. أمل تلهب صوالحك. Alors, t'as trouvé mon message? Tu es يكتبوه ب ES. Du moment que c'est pas ma langue, Habibou. واش حبيت؟ M'amuser avec toi. J'étais dans le garage. Ta pauvre charrette là, elle s'est bousillée les soupapes. Tu dois te demander où je me terrais, hein, Habibou. T'as regardé partout. Ça prouve que je suis malin. Je pouvais très bien te descendre, mais je suis pas pressé. Je vais te faire souffrir. Tu vas me supplier de t'achever. J'adore être supplié. J'en suis. واش حبيت يا سيدي؟ On a déposé un colis devant notre porte, qu'est-ce que je fais? مينا ما تلمسي والو، غير بعقلك. ادي دراري وخرجي، وعلمي الجيران يخرجوا كاع من l'immeuble. وصلت الله يلاقيك. يعطيكم الصحة. نينو روح تليفوني الكادر ولد عمي بجاية، نقولوا نبعث له مينا والدراري، ما نقدرش نخليهم انا في الجزائر. gâché ma soirée, Habibo. مرة أخرى رد بالي. يا أخي هاك ديدي. Didi est mort, Habibo. On l'a mis dans un trou et on l'a recouvert de béton armé. La bande de Sid El Ankabout, kapout. Il reste toi et moi. On va s'éclater. Au fait, tu les as envoyés où, tes morpions, là? Je les retrouverai et je ferai du pâté avec leur cervelle. Espèce de fils de pute, j'ai horreur comme racochonné. Ne me refais plus jamais ça. L'obsédine. صح عدي. J'espère que je ne te réveille pas. راني في bureau. Justement endormi, je suis passé chez toi. On m'a dit que tu avais pris la clé des champs. الحمى ولات stand de tir سي. Ah, ils t'ont rattrapé les snipers. واش بغيت انا traiter coup de main ولا coup de pied؟ Dis-moi alors, est-ce que mon dossier t'intéresse toujours? Ça se pourrait. كيف حتى ضرب في حالك؟ Alors disait, si tu parles, tu meurs. Si tu te tais, tu meurs, alors parle, meurs. راني راه عندك منها على نص ساعة. Parfois l'alcool, ça conserve l'homme. C'est la première fois que j'enquêtais à ce niveau. داروا المستحيل باش نحبس l'enquête. من البداية عرفت باللي موت عباس العور فيها الشك. J'ai voulu mettre les lampes sous scellé. لكن الحاج جا عندي للمكتب وجا معاه cassette vidéo ونشوفوا فيها بنت اختي سهرانه مع ناس لهلا يشوفك. تسكشت عصبت ما ندير. شكون راهو ورا المعمعة هذه؟ شكون؟ La mafia politico-financière لوب هي سبب هذه الكارثة اللي رانا عايشينها، كلش جاي من تحتها. Un ramassis d'anciens politicards عزلوهم من الحكم وما قبلوهاش. مسيرين خرجوا من السجن واليوم راهم يخرفوا في الثار وزيد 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 وزيد. Je veux des noms, des noms. اسم لا ساكت ابراهيم، اسمع الموجة كيفاش راهي مهبولة. القرن الجديد افتح مع نجاح الأمراء. ما تتحركش. يا سيدي دوبا نعلمك باللي ال commissaire اللوب وانا رانا حيينا من جديد قضية عباس العور. هذه حكاية قديمة. على بالنا باللي رحت غلط فيما يخص les 120 مليون دولار، لكن الامور صعيبة وانت انسان ضعيف يا سي دوبا. Et qu'est-ce qu'il pense le commissaire Loeb؟ كنظن باللي استغلوا بك يا سي دوبا. لا رانا في شكارة واحدة، ورغم هذا الحفل مازال مستمر. مانيش عارف كيفاش نقدروا نكونوا في شكاره واحدة. حتى انت استغلوك commissaire Loeb. كيفاش هذا استغلوا بيا؟ في الحقيقة ما نحاوليش من المنصب تاعي، بدلوني من المكان فقط. لما انسان يعرف الاسرار ينحيوه من ذاك المكان حتى تحسن الامور، ومن بعد يرجعوه من دار جديد للمكان اللي كان فيه. جاوبتنيش في السؤال. لما نحسبوا روحنا حيليين تما اللي كل شيء يعاود يطيح علينا ونولوا ضحكه في وسط الناس. شوف هذا ابوكاليبس شكون هو؟ واش يكون؟ C'est une cellule cancéreuse qu'il faut dépister, localiser et extraire. وفي السوق ما كانش احسن من ال commissaire لوب. وفضلك بحجره طيحنا زوج زواوش، واحد قدا على صحابه وبطريقة قانونية وانتهينا من المشكل. commissaire لوب راني عيان، من فضلك تدخل لدارك. C'est un conseil d'ami. هاد l'affaire ثقيلة عليك ما تقدر لهاش. Vous ne faites pas le poids. ماشي دراهم اللي يهمونا، la mafia politico-financière هي اللي تهمنا. تشرويش كلام كلام برك لكن يعجب. اسم واحد هذا مكان. وشكون اللي قال لكم وتظنوا باللي نعرف اسم واحد؟ على بالنا بكلش. علاش رحت لبيروت في 91؟ كيفاش رحت لسوريا ورجعت بالخف في 92؟ كيفاش زوج من صحابك غبروا في الحدود نتاع ليبيا؟ وما ننساوش حبيبتك اللي رمات روحها من 5 étage. Donc ما عندك ما تلعب معنا، غير كون صريح. Puisque عندكم les preuves ضدي، واش راكم تستناو باش توقفوني؟ ايوا وين وصلت؟ Qu'est-ce qui se passe? Paraît que tu as reçu la visite de deux flics. Deux mouches, elles agacent, mais ils ne piquent pas. Sont numérotés? Deux voies de garage, je te dis, du mené-cretin. Ils voulaient quoi? Oh, une vieille histoire, il n'y a pas le feu, je t'assure. Si c'était sérieux, tu penses que je t'aurais mis au parfum? Je suis allergique au parfum. Oh, Dieu. ماشي مليح عليه، واش نديرو؟ نستناو. راح تريح انا نقعد. حتى في الليل ندير النظرة تاع الشمس، وعلاش؟ باش نحافظ على الاخرين من النظرة تاعي. يا دين الرب. لينو تبع la Mercedes. انا complet. واش نديرونجيوك لو كنت تستكلف بينا؟ قلت لكم رانا complet. صاحبنا هذا وين دخل؟ لاباس به كي داير كي البغل ولابس blouson كحل. 316. C'était pas prévu حبيبو. عندي طيارة ناخذها العشية، لازم لي الدراهم. وشنو؟ ما نقدرش، وخرت السفر ديالي 3 خطرات. ما على باليش بيك، اتمحن دبر راسك. هارد بالك. قلت لهم لازم يقضيوا عليكم، ما حبوش يسمعوني. الرب بحالك يدير فيا حاله يطيحني. واش تحب؟ الناس ماشي كيف كيف. هادي هي نديها نكسبوزيها في ال musée international. لا لا معلم، زيد معاها تقاشرك. Commissariat central, j'écoute. صحة commissaire ديان راه en réunion demandاني باش ما نقلقوش. نعم OK، كيفاش راك ت insister ما تقطعش. عسلامة retraité، اسمع عيط لي من على نص ساعة راني. C'est extrêmement important là. Tu te souviens de Habibou? C'est un tueur professionnel. Hamadi, c'est son nom. Il a descendu Salah Touba. T'en es sûr? Le gars est en train de pisser son sang dans le coffre de ma voiture. Si tu veux l'entendre avant qu'il ne clame, manie-toi. جيبوا لي لهنا. Pas question. Il y a trop de top. Trouve-moi chez Khalifa dans 30 وين راك تعيط exactement؟ Une cabine à 2 km de Sidi Mouh. لا لا ماشي عند خليفة. تعرف la rue Gare؟ Je vois où c'est. لا اسمع، راك شايف الفيرما هذيك abandonnée حدا الواد الملح في طريق دوار نايم. Bien sûr, j'insiste. Seul. Nous avions passé en fait la nuit à cuisiner le Habibou. Il n'était plus joli à voir. Il avait quand même consenti à s'allonger sur 18 assassinats en une année. Il chassait uniquement le gros gibier. Syndicalistes, hauts fonctionnaires, officiers, éditorialistes, émirs gênants. Sa réputation l'avait élevé au rang des tueurs les plus convoités du pays. Personne ne le regrettera. هاك روحك ولا يضربك البيت. Et voilà. هم جاوب. واش معلم هادو الكتاب جديد ديالك؟ واش هاد الفوضى؟ فعايلك يا سي غوري. شكون اللي شافك تدخل هنا؟ وراك شيء؟ تهضر على الزعر نتاعك. كلاب وبي. كيفاش جابوك سبت نتاعك حتى لعندي؟ حتى انا نحوس نفهم. بحرت عقلك commissaire. تقدر تقول ضيعت بزاف الحباب. ما تعيش روحك السبول. رانا غير بيناتنا ربعة. رب العالمين، شيطان انت وانا. راك تمنح في روحك commissaire، فدا الاسم نتاعك وبرا. على بالي بكل شيء السي غول. مالكش بحال commissaire، راك تحفر في قبرك بيدك. ملي جيت باش تحبسني غير نحيا من بالك. مازال شي يحكم نقول مالك. Vous avez donc bien compris. Depuis que le monde est monde, la société obéit à une dynamique à trois camps. Ceux qui gouvernent, ceux qui écrasent et ceux qui supervisent. Vous n'appartenez qu'une des trois. Voilà. Nous avons pris un mauvais départ des 54. Notre révolution est un fiasco. La preuve, après 30 années d'indépendance, c'est la régression, le totalitarisme, le rêve dans la médiocrité. Cette guerre, c'est pas une malédiction. C'est une aubaine, une chance inouïe. Voilà. ما نحبش نرمي في الظهر. سكران commissaire. كاين ثلاثة جهات يحكموا في الإنسان السي غول: الضمير، العدالة والإله. ولا زوج ولين عطلوا ثلاثة ما تعطلش، راهي تستنى فيك تاع الصح. Vous êtes pas sérieux, commissaire. Vous êtes flic. Vous n'avez pas le droit. الحق هو الوحيد اللي بقى لي. La mort de Roul Malek a fait beaucoup de remous, mais l'épreuve de son ignominie était accablante. Aussi, avec la bénédiction de mon cher directeur qui m'a prêté son parapluie, j'ai été innocenté, légitime défense. Malin comme il est, il a même su en tirer profit en se pavanant à la première page des journaux. Moi, par contre, j'avais transgressé la déontologie de ma fonction et je n'étais pas tellement fier de moi. J'ai même failli tout laisser tomber.